ماني بداري وش علومه محمد السكران، لكن ما يبقى إلى قل له ان جيتها. سلام الله على قرع الطبول وساحة الميدان، من الراس العنيد اللي مضراها على الذلة، سلام ما بعد هلا عنان مرتخي وسنان، وصبح كل ما يكبر بياضه كفن الحلة، يخر الذيب يوم انك تخص فلان دون فلان، تحسب ان الدعاوي سايبة والسالفة فلة، ترانا شعب واحد كل بونا فاللزوم اخوان، وناقف صف واحد ما يجي في صفنا خله، على بالك تموه يوم قلت محمد السكران، تحسبك جايب لك لغز محد عارف نحله، تدس الجمر من تحت الرماد وتنفخ الدخان، وجاك اللي يدوس المعتدي والجمر والملة، ان جامل وانت غاضى غير في محمد ولد سلمان، تهون التضحية لرضاه قبل العلم يا صله، هذا اللي فيه من سلمان ومعزي ومن راكان، ما فيكم كفو بشته خل عاد تجونه كفو له عسى يفدونه، الشر ذمه اللي يتبعونه ايران، زعيم يتبعونه قادة العالم مثل ظله، طبيعي يوم يصنع مجده اللي يصنع العدوان، عدوين النجاح الكل منهم شايل غله، ولانا ما نخونه والولا شعبه من الايمان، ومن خان الولا ما عاد له مذهب ولا مله، وحنا نعرف اللي حبب المسجون فالسجان، علشان الكرامة صفر والأخلاق من حلة، سواة الكلب يوصف بالوفا في معظم الأحيان، لكن في النهاية ما يحب إلا من يذله، وش اللي منك يرجى وانت تمدح قاسم سليمان، مجوسي تمثل به على محمد رسول الله، ومدحك للمجوسي ما يسد الجوع يا جوعان، هذا انت ما بقله خطوتين ودمعك تهله، حرمناك التمر وبعيد عن شاربك مهما كان، يهيبك الشعار اللي عليها السيف ابو سله، ولا انت محصل غير الحليب اللي من اردوغان، يكفيك الحليب اللي عروقك منه مبتله.